بيان صادر عن حركة ضباط الأحرار، بيان رقم 11. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن حركة ضباط الأحرار المنشقة عن الجيش العربي السوري نحمل الحكومة التركية المسؤولية الكاملة عن اعتقال وتسليم المقدم حسين هرموش الذي اختفى بتاريخ 29 آب الماضي، ولم نحصل على أي استجابة من الحكومة التركية حتى حين أو نفي أو حتى تأكيد الخبر. ونذكر الحكومة التركية بأنها بذلك قد خالفت القوانين الدولية فيما يتعلق بالضباط والجنود وحقهم في الحصول على الحماية الكاملة لأي دولة يصلون إليها. وكون المقدم حسين هرموش تحت حماية الحكومة التركية فإنها تتحمل المسؤولية الكاملة للكشف عن مصيره، أو سنضطر للجوء للقوانين الدولية ولمنظمة الأمم المتحدة ومجلس حقوق الإنسان للوقوف على الانتهاكات الخطيرة التي تقوم بها الحكومة التركية بحق اللاجئين السوريين عامة والضباط والجنود خاصة، من خلال تسليمهم أو تضييق الخناق عليهم. وإذ نؤكد بالوقت ذاته إذا كانت الحكومة التركية عاجزة عن تأمين الحماية للاجئين السوريين فإننا نطالب بنقل أوضاعهم لتكون تحت إشراف الأمم المتحدة الكاملة. أن التصرف التركي الغير مسؤول الذي يضع حياة اللاجئين على المحك يضعنا أمام حقيقة الموقف التركي من عمليات الإبادة والتنكيل التي يتعرض إليها الشعب السوري. وبهذا تكون تركيا قد وضعت نفسها بموقف المعادي للشعب السوري وبشكل واضح، فدماء السوريين وأرواحهم ليست مجالا للتفاوض بين أي حكومة وجهاز أمني، وليست مجالا للصفقات. ولذلك وبناء عليه فإننا نعلن موقفنا كضباط أحرار لجأوا لتركيا لتأمين الحماية لهم فغدوا مهددين من قبلها. نضع الحكومة التركية أمام مسؤوليتها الكاملة أو سيتم نقل الوضع للجهات الدولية المختصة بشكل رسمي. عاشت سوريا حرة أبية. النصر للشعب السوري الحر. النقيب قيس قطعنا، حركة ضباط الأحرار.